الصيني ومعاه كلاش المضوي يحكي في لغوة ملوي وانا الصاير تشفل من بنة شخشيره ومعاه كلاش المضوي يحكي في لغوة ملوي وانا الصاير تشفل من بنة شخشيره ملحظة يا ملحظة لابس برمود في الصلاة وقتها ميجود ما عمره عيد بجدود غير بصير لو عرف دمه ولا جيره ملحظة يا ملحظة يسلك في بات والزيدين امه وخوات زيد عجار بسيد عاقد كير ما عمره فاجاه بخيره ملحظة يا ملحظة مسيول كتيب ويهرب ما عنده غيب لو حاسب شرع ولا عيب في تفكير لا قول التاريخ عيره ملحظة يا ملحظة داير لي كي للهجرة غير الشرعي يجري بصور المالي مع ضمير وتناسعي في تدميره ملحظة يا ملحظة شفاط كنيش صدره متكحى متليش سابق في قاعد والميش فتخ به كان حكاير بيك شخيره ملحظة يا ملحظة مداح شواه في التفويز اسطاوي بير ينعل ويخبر ويصار في التفصيل كيف القطوس مدابيره ملحظة يا ملحظة داير لي غف شينه ما عمره نظف بس كيوفي نفس من تاثير يسلك في حنا الضريره ملحظة